لما حست انه في حدا بده ياخذها من بحر، فجأة صارت ام، بطلت مرة. شوي حسيتها رح تكرهني، قمت مشيت. لا هلا ما دقت. عفوا شو؟ هلا عرضتي على ورد انها تشاركك. ايه بس ما وافقت. إيه انا بشاركك. وافقت. هيك دغري؟ كمان كثير بدها صفنة. يوم اللي بدي انحط انا وبحر بالميزان اكيد ما رح تختارني انا. طيب واذا اختارتك الك بيرضيك وقتها ترتبط فيها؟ ورد عم تفكر بالزواج وبولد تاني، انت قد هالمسؤولية؟ ولد تاني؟